جريت من ايه؟ مش عارف. فكرت فين؟ الرحمة يا ست ظريفة. انتوا الاتنين تستحقوا الاعدام. اعملي معروف. خميس افندي ملوش دعوة. انا المسؤول. اشتكينا انا. ارفديني انا. ام بوسيبي. واي ام بوسيبي؟ بيكوز انتوا الاتنين عجينة واحدة. لا ست هانم انا بتاع عربي. هو بتاع هيستوري. لا هيجي لك هستيريا في نافوخك منك. له. اذا كنت شايلة حجر المرحومة من ايام زمان فاللي فات مات واحنا ولاد دلوقتي. والمسامح كريم. ها قلت ايه؟ ايه يا ست ظريفة؟ الولية راحت فين؟ مش عارف. يا ست ظريفة. ست ظريفة. ست ظريفة. الولية اتكلت على الله. الباقية في حياتك. حياتك الباقية. ألف مبروك. الله يبارك فيك. حد يلحقنا بننقذه ولا المطاف يا رجالة؟ ما تتعبوش نفسيكم. الخيرة فيما اختاره الله. إيه يلا. اتكل على الله. حاسب يا اخويا تراث. أنقذت حياتي. يلا يا سيدي. أنقذت حياتي يا تحسين. صدق الله العظيم. شد حيلك يا معلم. شد بالله يا ابني. قضى اخاك من قضى. الحمد لله. يلا خدت الشر وراحت. محدش يجي لك في حاجه وحشه. ده انا اللي باخد لحظه. لا مؤاخذه. شد حيلك. شد بالله يا ابني. اللي فاضل في حياتك بقى. الحمد لله. مع السلامة. أجيب لك قهوة بسكر يا معلم. قهوتي يا ريتني قهوة الله يخرب بيت مخك. هاتلي حاجة ساقعة وحجر شيشة وحصلني على فوق حالا. عينيا. يلا. بدل قاعد وسموكس وفي أجدع من البلدي. بناخدكوا زي ما خدت. مش عارف سموكس. سموكس. مش عارف. ما تاخذنيش يا ست هاني. كل وقت وله أدان. ولع معلم. اهي بقى سالكة وزي الفل. خف يا معلم. جماعة لسه ما ربعنوش. وانت مال ايه؟ النبي اللي تاخد بالك يا معلم. بقول ايه؟ ولا زي. ايوه يا معلم. شوشو عاشور لاخره معينه. شوشو ده كان زمان. عينيا يا معلم. تروح للست زوبه وتقول لها المعلم شوشو قصدي المعلم عاشور. عاشور غرضه يجي يشرب فنجان قهوه ويتكلم معاك كلمتين. وهو انت برضه عاوز استئذان برضه يا معلم؟ ده حب قديم ومن فات قديم وتاه ولا ايه؟ معاك حق بس برضه الادب مطلوب. والنبي يا معلم كان نفسي ببدله سموك من بتوعك اتمنظر بيها على الجو بتاعي. جتك نيله فيهم وفي اللي عايز يحطهم على جتته تاني. هم متلقحين عندك في البيت. ابقى هات لك تروشكل وتعالى خدهم كلهم. ربنا يخليك يا معلم. يا حنين يا حنين يا شيخ حنين. يا فارت يا معلم. ده انا اللي فاير. قلت يا جميل. أرجوك يا معلم ما تفتحش الجروح، سيبها ملمومة. ما خلاص يا زوبة، من هنا ورايح مفيش جروح. عليا النعمة ولا الجن الأزرق يقدر يفرقنا عن بعض تاني. بس أنا خايفة يا معلم. قوليلي خايفة ليه؟ ده احنا لبعضينا مهما حصل. شوفي حكمة ربنا، أنت تتجوزي وتبقي أرملة، وأنا كمان أتجوز وأبقى أرملة. هذا جناه أبويا يا معلم. وجناه أمي كمان. هي اللي اختارت اللي ما تسماش وحلفت براس ابوها اللي لازم اتجوزها. اللي فات مات يا معلم. على رايك. المهم دلوقتي نحط ترمولي على ترمولك ونتوكل على الله. الحقيقه انت فاجئتني يا معلم والموضوع ده عايز تفكير. خلاص اسيبك تفكري على مهلك. نعم افكر بايه يا اخوي؟ انا موافقه ولا انت هتتمحك زي عوايده؟ الله يخرب بيت شيطانك. طول عمرك دمك خفيفه مضروب. شوف يا مولى الخميس الجاي ان شاء الله فرح تحسين على منى. حلو. الخميس اللي بعده فرحنا انا وانت يا دنوه. بنجني لحد الخميس الموعود. بسم الله الله اكبر. ايه
منى. ايوه انا مش مصدق عيني. ما انا هو بين ايديك. اه تعالي بقى كده حد بقى اصل كده. الله انا عارف ان الجواز حلو من زمان. ليه كل ما بضمك بحس ان انا ما بعرفش انا مين ولا جيت منين ولا انا فين. قد كده بتحبني يا تحسين؟ هو انا لما كنتش بحبك كنت استحملت بلاوي امك؟ استني بقى تبقى ليه منى. ايوه يا واد وعرفتي تنقي. ايوه يا واد خدت الاموره. ربنا بلوى الواد خميس ده قاعد يقول لي اربح لحد الواحد دماغه ملفت. ايوه يا واد وعرفتي تنقي. ايوه يا واد خدت الاموره. ايوه يا واد يا دي النيله. يظهر ان كتر الاربعه تخد الواحد يتهاله حاجات نيله خالص. ايه اللي نيله يا نيله؟ لا اصل انا كنت قعدت اربع والواد خميس يقول لي انت بتاربع ليه؟ وانا اقول انا بكلم مين؟ بكلم مين؟ ما انتش عارفني؟ بتشبه عليا؟ وفي الحقيقه الوش العكر ده برضه مر عليا قبل كده. عكر؟ انا زوزو هانم يا ابن حفيظه. زوزو؟ انت كنت فاهم انك تقدر تتجوز البنت من ورايا؟ ده بوحدك. هي سايبة ملهاش أم تحميها. يا مرحبا. تحسيني يا خبر. تحسين تحسين. ايه يا حبيبي مالك؟ زوزو. زوزو مين؟ أمك. مالها؟ لا برضو واجب الواحد يرى الفتحة على روحها. يا حبيبي يا تحسين قد ايه انت طيب. قوي. طيب قوي خالص. نهارده ابيض. النبي النبي تحسين النبي. توبه ان كنت اربع تاني. توبه والنبي توبه. ايوه يا واد وعرفت تنقي. ايوه يا واد خدت الاموره. يا حبيبي ايه اللي بتعمله ده قليل الحي؟ مش تختلش عيب؟ لا ده الموضوع مش موضوع اربعه بقى. رد عليا هنا. ايه اللي بتحببه في البنطلون ده؟ بفك الزراير عشان اقلعه. اتقلعت دماغك من جسمك. طيب بتقلع قدام يا واد مش تختلش عيب؟ يعني انام بهدومي؟ شوف لك حته تانيه اقلع ونام فيها وانت عامل زي البورس كده. هي حصلت الشبشب؟ لا ده ايه ده ايه اللي بتعمله ده؟ يا حبيبي انت بتكلم نفسك؟ بنفس مين؟ هي نفس الشلق كده؟ بكلم امك يا ست هاني. والله العظيم بكلم امك. يا حبيبي انت لسه قاري الفاتحه عليها. امك رجعت تاني؟ رجعت تاني؟ ازاي بس؟ ازاي بس ده مش مصدقاني؟ امك رجعت اكيد ما حدش راضي يقبلها فوق لا في الجنه ولا في النار. قامت رجعت لنا تاني طردوها من فوق. قطع مش مصدقاني. والله العظيم امك اهي واعده ليه زي اربع قطع على السرير. يا حبيبي السرير فاضي. بس اما اشوف هو مين؟ حنوت الكلب اللي دفنها. كان لازم يبدو فيها هرم خوف عشان ما تهربش. تحسين انا مش ممكن اقعد معاك وانت بتتكلم مع ماما بالشكل ده. الله منى منى تعالى هنا رايح فين؟ انت يا انت مش اتكلت على الله ونزلت في الباكابورت؟ وسلمت الامانه للي خلاها سبحانه وتعالى زي كل الناس؟ الحمد لله. امال ايه اللي جابك تاني؟ خدت لك اجازه مفتوحه بدون مرتب وقعدت لك لحد ما اطلق البيت واجوزها واحد على مزاجي انا. لا يكون في علمك بقى لا انت ولا عفاريت البلد بحالها يفرقوا بينه وبين منى. يا بنت اهدي امال. تحسين معذور اصل امك صعب قوي ما تتنسيش بالساهل. يا بابا ده قاعد بيكلم نفسه في قلب الاوضه. اذا كانت خلت ابوك يكلم نفسه في ميدان التحرير يبقى مش هتخلي جوزك يكلم نفسه في اوضه. ايوه مين مين؟ تحسين. اللهم اجعله خير.
حد يخرج في ليله زي دي؟ مالك يا تحسين؟ مش موافق على الجواز. معقوله؟ دي منى بتحبك. انا بتكلم عن امها. امها مين؟ ده كله في المجاري يابا، ولا انت ناسي؟ تصور تقول انت فاهم يا ابن حفيظ ان ملهاش ام تحميها، ده بعدك. هي مين اللي قالت لك كده؟ حفيظ. ظريفه. يا سلام. والمصيبه لما جيت اقلع هدومي، انت عارف يا خميس الواحد لازم يقلع هدومه في ليله زي دي. ماشي، مش كده برضه ولا ايه؟ لا طبعا، مش لازم الواحد يقلع هدومه. لا اكيد. عملت لي فضيحه. راحت بصالي وقالت لي انت بتقلع قدامي يا فندي يعني للحياه؟ هو انت ما عندكش دم؟ ما عندكش خشه؟ مين هي اللي قالت لك كده يا تحسين؟ يا خميس بقول لك امها. امها؟ انت اتجوزت امها يا تحسين؟ امها ايه؟ لا انا متجوز بنتها، فبنتها تقول ابقى انا مراب جوز امها، يعني انا وجوز بنت امها في الجوز امها. انت هتروحيني ليه؟ اجيب لك فنجان اسبرين وقهوه. فنجان اسبرين وقهوه؟ اقول لها رجعت تاني ازاي؟ تقول لي خدت اجازه مفتوحه. شوف الحلاوه. لا حول ولا قوة إلا بالله. بيني وبينك تلاقيهم في الآخر رجعوها تاني عشان يخلصوا منها. أعمل لك فنجان قهوة. قهوة إيه يا خميس؟ أنا عايز أذكر عشان أنساها، عايز أربع. تحسين عاوزي أربع. اللهم اكفينا شر الفضايح يا رب. ايه ده يا منى ده؟ يا بنتي مش معقول كده. خشي ناميلك شويه، ده احنا بقينا وش الفجر. يا بابا انا عايز افهم هو ساب البيت ومشي ليه؟ البركه في امك. صدقي بالله يا منى انا ليله دخلتي عليها اربعت اربع ازايز كونياك كله فوازير، ده غير ازازتين طافيه وازازتين عرقي وبوظه كمان، وكل ده عشان انسى انك تطشت في مزاني واتجوزتها. ونسيت يا بابا. كنت اخد الكاس اطلطش واتوزن، ابص لها السبرتو يطير من دماغي وافوق، اخد الكاس التاني اطلطش واتوزن، ابص لها افوق، وفضلت على دي الحال، اطلطش واتوزن وافوق، اطلطش واتوزن وافوق، اطلطش واتوزن وافوق، لحد ما عرفت ان مفيش فايده ومفيش مفر من امي. ومرت الايام وحضرتك شرفتي، الدنيا اتصلحت وحلوت بوجودك. عارفه منى، انا استحملت الغلب ده كله عشان خاطر عيونك انت. يا حبيبي يا بابا. يلا بنتي خشي استريح شويه والصباح رباح. قربي مني شوية. يا تحسين انت فاهم غلط يا تحسين. بحبك انا بعبدك. انا خميس. والله ما تكوني جمعة حد. هقول لحمد عظم يا خميس. يو انا بغير بقى. بغير يا تسحيل. يا تحسين انت زودتها يا تحسين. يو اصحى فوق تحسين. تحسين. امال فين منى؟ منى مين؟ منى حبيبتي فين؟ منى! منى! يا منى! حبيبتي يا منى! الا بالله. الله يرحمك يا امي، كانت دايما تقول لي ما تنامش جنب واحد واخد زومبا من مراته. هم فين تحسين يا معلم؟ والله مش عارف، ما لقيتوش في البيت. يا بابا لا يكون جرى له حاجه. الف مبروك، العريس لقوه. انا عاوز الحلاوه. حلاوه يا جدعان؟ انت فاكره معزه تايهه؟ العريس اهو اتفضلوا استلموه، لانه من ساعه كان امضولي على الوصل. الله يخيبك راجل، لما انتوا مش قد الارباع بتتنيلوا بتربعوا ليه؟ وانت عرفت اللي حصل يا معلم؟ على العموم جت سليمه. بنا انا اسف قوي يا حبيبتي، انا مش بتاع الحاجات دي، اصل الواد خميس قبل كاتب الكتاب
خدني في السر كده وقول لي خد اربع وفضلت اربع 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 لحد ما بقيت كفت. حقك عليها يا حبيبتي. انا عازمكوا على الغدا النهارده، هطبخ لكم من ايديا حمام محشي بالفريك. تسلم ايديكي وعينيكي يا زوجتي يا حبيبتي. العشاء عندي انا بقى، هعزمكوا في احسن.
الباب بحماس، طب ما كفايه عليه الاكره. ابدا لازم بالترباس، اصلي يا روحي نويت من بكره امنع كل كلام الناس. حقه من ناس اقوى من بلاويها، اما دي حق عليها لسان. عايزه جنازه وتشبع فيها لطن ورغي على العرسان. قل خلوني بقيت مسكين ليل نهاري في حاله نفسيه، معرف اسمي ان كان تحسين ولا اتغير بقى حسنيه. فهم غلط كان الظروف، حط النقط فوق الحروف وقل لي وريح قلبي طمن ظهر شبابي. كنت الاول سلبي من دلوقتي ايجابي، عارفه السبع بتاع الغابه. لو اقول يس اكون كذابه، تقدري من دلوقتي تقولي ان ما بيني وبينه قرابه. والعشرين زيه يهزوني يومي يطبعوا يجروا لو يشوفوني. اللي كان واللي حصل، الجو رق والنور وصل، بقت القلوب زي البيوت لما تكون متحققنا من كل حبايب زينا. حبيبي جه زي الاسد يتكف عليه مين الحسد. برقت